السلام عليكم حبيباتي، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جيت نحضر معكم لي بيني كما راكم تشوفوا، يجوا فارغين من الداخل ويجوا بنان بزاف بطريقه سهله وبسيطه. تبعوا معايا المقادير. نبداو في المقادير. بسم الله. طريقه التحضير: عندي هنايا كاس تاع الحليب كما راكم تشوفوا. كاس تاع الحليب يكون دافي. نزيد عليه 2 مغارف تاع السكر ومغرف كبيره تاع الخماره. نخلطهم ونخليهم يتفاعلوا لنا 2 دقائق ولا 3. شوفوا بعد ما خليتها 3 دقائق دروك نروح نزيد عليها حبه تاع البيض كامله بهذا الشكل، ونزيد مغرف صغيره تاع لافاني اللي تكون عندكم ليكيد ولا بودر، ونزيد مغرف صغيره تاع لا ليفور شيميك كما راكم تشوفوا. نخلطهم مليح ونبداو نلمو بالفرينه. كما راكم تشوفوا دروك نبداو نلمو بالفرينه، وعندي هنايا نص مغرف تاع الملح. بداو تزيدوا في الفرينه بالتدريج باش هكا لاباط تاعكم تقعد طريه ولي بيني تاعكم يجوكم خفيف. خلوا لاباط تلصق في اليد. كما قلت لكم زيدوا الفرينه بالتدريج. كما راكم تشوفوا هذا هو القوام تاعها، تكون تلصق في اليد بهذا الشكل. دروك هنايا عندي مغرف كبيره تاع الزبده نروح نضيفها عليها وندخل هذيك الزبده مليح في لاطاط تاعي. ندخلو نعجنو وندخلو هذيك الزبده حتى تولينا اون بات ليس. شوفوا حبيباتي بعد ما دخلت كاع هذيك الزبده في لاباط هذه هي، شوفوا ما توليش تلصق لكم في اليد. دروك نغطوها ونخلوها حتى تضاعف الحجم تاعها ونرجع معاكم. صاي حبيباتي، شوفوا بعد ما ضاعفت الحجم تاعها كما راكم تشوفوا نروحو نرشو لو بلان دو طرافاي مليح بالفرينه. وديغازو لاباط تاعكم. ديروا الفرينه هكا باش ما تغبنكمش في التشكيل. ونروحو نحلو لاباط تاعنا بهذا الشكل. صاي كما راكم تشوفوا هذا هو السمك تاعها، ما ديروهمش غلاط بزاف. دوك جيبوا القطعه اللي تكون عندكم وبداو تقطعوا في الحبات تاعكم بهذا الشكل. دوك نروحو نفدو الحبات تاعنا. عندي هنايا بلاكو تفرشلو سيرفيات كما راكم تشوفوا، فرشلو طرشونه وحطوه فوقه الحبات تاعكم
وخلوهم يعاودوا يخمروا. وهذه العجينه اللي تبقى لنا نعاودوا نلموها ونخلوها تريح لنا 5 دقائق، ونعاودوا نحلوها ونشكلوها بهذا الشكل. كما راكم تشوفوا ستفوهم كاع في البلاط تاعكم وغطوهم وخلوهم حتى يضاعفوا الحجم تاعهم. صحيح حبيباتي، شوفوا بعد ما لي بيني تاعنا خليتهم 10 دقائق خمروا لنا، دوك نروحوا نقلوهم. دروك هنا حبيباتي درت المقله تاعنا حمات لي مليح، ومن بعد درتها على نار متوسطه ونبداو نقلو في لي بيني تاعنا. لي بيني تاعنا ينقلاو بالشكل بهذا الشكل. نبداو نقيسوهم في الزيت. شوفوا كي ينتفخوا لنا كما راكم تشوفوا. شوفوا الحبات تاعنا كي ينتفخوا. بهذه الطريقه حتى نكملوا كاع الحبات تاعنا وعلى نار متوسطه. شوفوا حبيباتي لي بيني تاعنا بعد ما قليتهم كما راكم تشوفوا. شوفوا شحال يجوا متفخين ويجوا خفاف ريشه كما راكم تشوفوا، يجوا كاع متفخين. شوفوا دروك هنا عندي كميه تاع السكر، نروح نرمدهم في السكر بهذا الشكل كما راكم تشوفوا. في الصيف ما كاش لي ما يبغيش لي بيني، ما كاش لي ما يديرهمش. نتمنى ان شاء الله تجربوا الوصفه تاعي. وهنا في الحشو كل وحده كاين اللي تبغي ديرها بالنوتيلا، كاين اللي تبغي ديرها بالكونفيتور، كل وحده وباش تبغي تحشيهم. انا غادي نديرهم عادي بالكونفيتور. بهذه الطريقه حتى نكمل كاع الحبات تاعنا. دوك نروحو نحشوهم بالكونفيتور. راكم تشوفوا. شوفوا كي يجوا خاويين من الداخل. بهذه الطريقه حتى نكمل كاع الكميه تاعنا ويجوا خفاف ريشه كما راكم تشوفوا. دروك حتى نكملوا كاع الكميه تاعنا. صحيح حبيباتي كما راكم تشوفوا دروك بعد ما كملتهم كاع بهذا الشكل. هذا هما البيني تاعنا يجوا خفاف ريشه كما راكم تشوفوا. كيجوا بحال معكم حبه باش تشوفوها كي جات من داخل. شوفوا يجوا خاويين من داخل. نتمنى يكونوا نالوا اعجابكم حبيباتي. وصفه سهله وبسيطه. اللي دخلت جديده في القناه ما تنساش دير لي ابوني وتفعل الجرس هكا باش يوصلها كل جديد، وديروا لي جيم حبيباتي وخلوا لي كومونتير. ومع السلامه.